السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. واللي شاف هذا الفيديو هذا يشترك في القناة الا كان ما مشترك عندي، ويفعل الجرس، ولا كنتي مشترك مرحبا بك والف مرحبا. ما تنساناش في التعليق زوين او لايك باش تزيد القناة تكبر اكثر واكثر. ايوا صافي، هنايا بغيت نشارك معكم ال commande ديالي وصلتني دابا وبغيت نشاركها معكم ونشارك معكم داكشي اللي كومونداو عندي البنات. اول حاجة هاد الصيكان هادو ديال ال mante راه معروفين، كيديروا فيهم ال mante الحوايج بصراحة زوينين وكيجمعوا. وثاني حاجة هاد الماريو، هذا ماريو يعني كتهزي فين ما مشيتي، راه فيه داكشي كلشي ديالو لداخل كيتركب. وهنايا عندي فيه ال plaqueur وعندي فيه الماكياج اللي كوموندو عندي البنات. صافي، هنا غادي نبداو بالماكياج، غادي نبداو بهذا السيروم. هذا هو الاول. صراحة هذا السيروم زوين، كان عندي حتى انايا، كيرطب الشعر، المهم ديال الكيراتين كيرطب الشعر وكيقوي الزغبه، صراحة زوين وراه معروف. نتوما هي كي كتشوفوا الباكيه ديالو راه مكتوبة فيها الكيراتين. وهاد الصمطه هادي ديال الكرش كتجمع الكرش. الصماطي هادو فيهم بزاف ديال الاشكال. انا واحد السيدة كوموندات عندي هادي اللي كتلبس على شكل بيرميدا، نتوما هي غادي نحلها ونشاركها معكم. هانتوما هي كتلبس هكذا على شكل بيرميدا وكتطلع فوق الكرش وراه كتيرة، صراحة حتى هي زوينة. كاينين اللي كيتلبسوا على شكل جيلي، كاين اللي كتلبس غير هكا كتزير بها فوق كرشك، فيهم الشكيلات. وهاد الشامبوان هذا حتى هو يا صراحة راه زوين، منو شامبوان منو صباغه. انا كومونداو عندي جوج قهويين وواحد كحل، راه القرعة ديالو راه كبيرة غتديك شهرين ولا 3 الشهور. صافي، وعندي هنايا هاد l'écran هادي Soleil Biafine، حتى هي صراحة زوينة، هادي كومونديتها انا لراسي هاد l'écran. صافي، وهنايا هاد الماكينة هادي ديال الوجه لازالة الشعر، وهاد ال gommage، gommage ديال الوجه. وكاينه هاد الماكينة هادي ديال les points، تحيد les points من النيف، غنشاركها معكم حتى هي. انتما يا فيها 5 ديال الريوسه ومعاها ال charge ديالها. وكاينين هاد البزاطم هادو حتى هادو راه مكوموندين، فيهم 4، كاين جوج كحلين وقهوي وهاد اللوين هذا. انتم اللي بغات تسول على الثمن ديال شي حاجة ولا بغات تعرف شي حاجة ولا بغات تكوموندي عندي شي حاجة مرحبا بها، راني حاطه الرابط ديال الفيسبوك ديالي، دخلوا عندي وصيفطوا لي message. صافي، بالنسبة لهادو ديال الماساج ديال الراس جبت فيهم 4. وجبت هذا الريحة هذه ديال العبار. دابا غادي نشارك معكم الاكسسوارات. نتوما هي هاد الساعة ديال الرجال بالبواطه ديالها، وجبت هذوك البواطات الاخرين اللي كتشوفوا، وجبت بعض الاكسسوارات بحال هاد ال collier هذا فيه 3 د البراسليات وسلسلة وتوينغات. وخاتم و bracelet. هادو راه مكوموندينهم عندي الناس. كاينين جوج كوليات وهاد السنيسله فيهم حتى هما يا جوج، وساعات جبت فيهم ثلاثه. المهم انا بعض الاكسسوارات راه مكومونديهم عندي البنات، وشي وحدين كومونداتهم عندي واحد السيدة بغات تعاود فيهم البيع، كندير معاها ثمن مناسب وكتزيد هي الربح ديالها. هاد ال collier فيه سلسلة وحلقات وكريميطه، وهاد البراسليات هادو راه معروفين، وهاد السلسلة بالحلقات ديالها، وجبت الحلقات حتى هما. صراحة هاد الحلقات زوينين وما كيخسروش نهائيا، راه الناس اللي تقداوهم عندي غادي يكونوا عارفين. جبت فيهم الشكيلات حتى همايا. هذا الشكيل الثالث، وجبت شي وحدين مخلطين. بالنسبة لهداك ال collier ما شاركتوش معكم، دابا غادي نحلو ونشاركو معكم تشوفوا. صراحة زوين وثمن مناسب، هذا الثمن ما غاديش تلقاوه في شي بلاصة. collier فيه 3 البراسليات، وهذا الصرع ديال اللويز فيه 14 لويزه، راه هو في الوسط، والسلسله. هذا اللويز هذا راه ما كيخسرش نهائيا، 3600 garantie. وجبت هاد السويعات هادو راه فيهم حتى هما ماركات، المهم كل واحد كيشوف يعني الثمن اللي كيناسبو. وهاد البراسليات هادو راه بحال هادوك اللي كاينين في ال collier، كاين الخاتم ديالهم بحال هكا. اللي بغى ياخذ bracelet واحد كياخذ، اللي بغى ياخذ ثلاثة جوج، اللي بغاة بالخاتم. نتوما يا بالنسبة لل collier كيجي فيه السلسلة والحلقات والبراسليات والخاتم، كيجيو فيه 4 البراسليات، 3 على شكل دبيلجات وهذاك الاخر. وبغيت نشارك معكم هاد ال stick هذا، خديته من شركة ديال فوريفر، صراحة زوين، وقلت علاش لا ما نشاركو معكم. اللي بغاتو حتى هو يتواصل معايا ونعطيها النمرة ديال السيدة اللي كتبيعهم، راه كتجيبهم من الشركة، وراه معروف هاد ال stick هذا، وثمن جد مناسب. انا خديته ب120 درهم، ولكن راه top والله الا top. ايوا هذه هي ال commande ديال هاد النهار هذا، واخا ناقصه خاصيني باقي شي حوايج ما وصلونيش حتى ال commande الجاية ان شاء الله ويصيفطوهم ليا. واللي بغات شي حاجة تهبط للتعاليق وتهز الرابط وتصيفط ليا message في فيسبوك، ومرحبا بكم والف مرحبا. وهنايا ما بقى لي غير نودعكم ونقول لكم طلعوا ليا في ريوسكم، راكم عزاز وغاليين، وكنتمنى منكم تشجيعات للقناة ديالي، واللي ما مشترك يشترك، وما تنساوش ال partage.